في ال36 على 9 دي القسمة على 9 بمنتهى السهولة. كل الحكاية إن أنت عندك رقم العشرات هنا تزود عليه واحد، يعني هنا 3 وواحد كام؟ 4. يعني الناتج اسمت 36 على 9 فيها الأربعة. نشوف واحدة تانية. 54 على 9 رقم العشرات نزود عليه إيه؟ واحد. 1 و5 6، مش 6 في 9 ب54 بالفعل. يبقى 63 على 9 برضو نفس الشيء، زود واحد هنا يبقى الناتج كام؟ الناتج 7. 72 على 9 برضو نفس الشيء، هتروح للعشرات دي تزود واحد على 7 يبقى الناتج 8. ومعروف ان ال8 في 9 ب72. قسمة الكسور الاعتيادية. ازاي ان احنا نقدر نقسم 3 اخماس على نصف بتساوي كام بسهولة؟ كل الحكايه بتعمل شرطه الكسر بتاعتك. خد بالك هنا هبتدي منين؟ انا هبتدي مثلا من مقام، يبقى انا عايز هجيب المقام، يبقى هنا هطلع كده وانزل تاني لتحت، يعني اضرب هنا الخمسه في واحد ب5 وننزل الخمسه هنا. طيب بالنسبه للبسط بقى في 2 بكام؟ ب6 واطلع واكتبها هنا. يعني اذا الناتج هنا 6 ايه اخماس. عايز تبسط يبقى 1 وايه وخمس. في تعمل شرطه الكسر يبقى هنا هضرب هنا دي في دي وانزل هنا اجيبها تحت هنا اهي. 5 في 7 ب35. طيب وهنا الأربعة في 6 بكام؟ ب4 وإيه؟ و20. أكتب هنا ال24. ضرب السبعة في 11 في 13 في أي عدد مكون من 3 أرقام. إزاي إن أنت في ثانية واحدة بس تجيب الناتج بدون إجراء عملية الضرب؟ ده 982. هنحط العدد كما هو 982. طب وايه تاني؟ ونكرره مرة تانية 982. هو ده الحل يا مستر؟ هو ده الحل. اي عدد مكون من 3 ارقام، اي عدد مكون من 3 ارقام. عندك السبعة تضربها في 11 في 13 في 756. على طول العدد اللي معاك كام؟ 756. كرره تاني 756. يعني ضرب أي عدد مهما كان عدد أرقامه في 11 بسهولة جدا. 234 أنا عايز أضربها في 11. عينك على أول عدد اللي هو الأربعة وآخر عدد، حطهم كما هما في أماكنهم وسيب مكانهم مسافة. الأربعة كما هي أهي الأربعة، وهنا الاتنين نضعها كما هي، وفي النص إيه؟ مسافة. ونعمل عملية جمع بالتسلسل كده. 4 و3 7 نضع السبعة، ثم التلاتة والاتنين كام؟ 5 نحط الخمسة. يعني عينك على أول رقم وآخر رقم نضعهم في أماكنهم. يعني عندي هنا الأربعة وهنا عندي كام؟ هنا التلاتة. وابتدي المسافة اللي في النص أعمل عملية جمع بالتسلسل. يعني 9 نضع التسعة أهي. بعد كام؟ 7 نضع السبعة أهي. بعد كده الاتنين والأربعة كام؟ 6 نضع الستة. بعد كده الأربعة والتلاتة 7 نضع السبعة. الأحاد مع الأحاد 9 في 9 ب81. حط ال81 كما هي كده. آخر عددين اضربهم في بعض. 5 في 5 ب25 أهي. 25 حطيناها. طب اللي في النص بنعمل إيه؟ ركز من فضلك للخطوة اللي جاية. بتضرب 5 في 9 دي ضرب بكام؟ ب45. جميل جدا. زائد 5 أيضا في 9 بكام؟ ب45. اجمعهم لي من فضلك 90. يبقى نحط ال90 في النص. هنا 3 في 6 بكام؟ ب18. ونحط آخر خانة نضربهم الاتنين دول في بعض. ها 72 كما هي. 3 في 9 ب27 بكام؟ ب48. اجمعهم لي من فضلك. 15 5 ومعانا الواحد بقت دي 3 و4 7. يعني إذا هتضع صفر هنا في خانة الأحاد. نوجد نصف العدد. نصف العدد نص الثمانية كام؟ 4. نص الستة 3. نص الأربعة 2. طبعا الصفر بيتكتب كما هو. نعمل عملية إيه؟ نجمعهم كده عادي. الصفر بينزل هنا 4 و2 6. 6 و3 9. هنا 8 و4 12. يبقى إذا ناتج ضرب العدد 864 في 15 هو الناتج المتواجد معانا. ده 12960. حدوا هنا 5
كانت سواء كان من رقمين يعني زي 25 35 15 45 ايا كان العدد احاده 5، وهنا او كان من 3 ارقام كما نرى امامنا زي 105. ازاي ان احنا نحلها؟ هنا الخمسة تضربها في 5 بكام؟ ب 25. ادي ال 25. طيب والاتنين دي بنزود عليها واحد تبقى كام؟ تبقى 3. زود عليها واحد تبقى 3، وتضرب الاتنين في 3 بكام؟ ب6. يعني الناتج 625. 105 الكل تربيع. هنعمل ايه؟ 5 في 5 ب 25 اهي 25. جميل جدا. طب والعشرة دي نزود العدد التالي اللي بعدها، زود عليها واحد يبقى كام؟ 11. انت عندك وتضرب العشرة في 11. العشرة في 11 بكام؟ ب 110. يعني اذا 105 تربيع قسمة الكسور الاعتيادية. ازاي ان احنا نقدر نقسم 3 اخماس على نصف بتساوي كام بسهولة؟ كل الحكايه بتعمل شرطة الكسر بتاعتك. خد بالك هنا هبتدي منين؟ انا هبتدي مثلا من مقام، يبقى انا عايز هجيب المقام، يبقى هنا هطلع كده وانزل تاني لتحت. يعني اضرب هنا الخمسة في واحد ب5 وننزل الخمسة هنا. طيب بالنسبة للبسط، عايز البسط هنا 2 بكام؟ ب6 واطلع واكتبها هنا. يعني اذا الناتج هنا 6 اخماس. عايز تبسط يبقى واحد وخمس في النهاية. طيب بالنسبة للمسألة اللي بعدها 4 أسباع على 5 أسداس. ازاي ان انا اجيبها بسهولة؟ هتعمل شرطة الكسر. انت عايز تجيب ايه؟ البسط ولا المقام؟ من المقام. يبقى هنا هضرب هنا دي في دي وانزل هنا اجيبها تحت هنا. اهي 5 في 7 ب35. طيب وهنا الأربعة في 6 بكام؟ ب24. اكتب هنا ال24. بمنتهى السهولة تعمل مسائل قسمة. ازاي ان انا اجمع الاعداد من 1 ل100 بطريقة سهلة جدا في ثانية واحدة. ومش لازم من 1 ل100، ممكن اي اعداد اخرى بس تكون متسلسلة بيكون عددها 100 عدد. ازاي ان احنا نشوف العدد اللي في النصف عبارة عن كام؟ العدد اللي في النصف طبعا بيكون 50، يبقى هنا 50. هتكرر تاني 50، يبقى هو ده العدد اللي موجود معانا. طب واحد يقول لي جبتها منين؟ هقول لك هنا الواحد زائد 100 يكون الناتج كام؟ 101. طب هنا المفروض قبل 100 مش في 99؟ طب الاتنين وال99 يبقى 101. هنا العدد اللي في النصف كام؟ 50. اضربه في 101 هيساوي العدد هنا 50. وهذا هو العدد اللي انا قلت لك عليه في ثانية واحدة. بتجيبوا العدد اللي في النصف كرره مرتين. شكرا ليكم وتابعوني في قناة الرياضيات مع ايمن عبد. ازاي اقسم 24 على 5 بسهولة؟ كل الحكاية ان احنا العدد ده هنضربه في 2. لما نضرب 4 في 2 يكون الناتج 8، و2 في 2 يكون الناتج 4. بعد ذلك نضع فاصل 10، يعني افهم من كده ان الناتج الحل 4.8. طب هنا هنضرب هنا نفس الشيء العدد في 2. 2 في 6 12، 2 ومعانا الواحد، و2 في 3 ب6 وواحد 7. ثم نضع فاصل 10، يعني العدد أو الناتج 7.2. طب إزاي إن أنا أوجد عدد زي 231 على الخمسة؟ برضو نفس الفكرة إن إحنا هنضرب العدد ده في 2. 2 في 1 ب2، 2 في 3 ب6، 2 في 2 ب4. ثم تضع فاصل 10 بعد أول رقم، يعني الناتج النهائي 46.2. تابعوني في قناة الرياضيات مع أيمن عبد. ازاي اجمع 2 وربع زائد 6 وخمس؟ الاول بنبتدي عملية جمع الاعداد الصحيحة معا. هنا 2 و6 8، وبعد كده بنضع شرطة الكسر والمقامين اللي موجودين في الاسفل. 4 في 5 نضربهم بكام؟ ب20. طب البسط نجيبه ازاي؟ هم نجمعهم. 4 و5 كام؟ 9. طيب واحدة تانية، هنا بنبتدي عملية جمع 4 و5 هيكون 9، وهنا نضرب. هنا ضرب 3 في 7 ب21، ونجمع 3 وال7 يكون الناتج 10. تابعوني في قناة الرياضيات مع أيمن عبد الله، كل ما هو جديد من مهارات. طب نكتب الأول 83 تكتب الزائد 3 هنا، 3 في الأحاد، وال80 نعملها ازاي؟ 5 هين في العشرات، 6 7 8، يعني تتقرا 3 و80 زائد 11. يبقى 1 في الأحاد هنا و1 في العشرات هنا، يبقى زائد ال11 ناقص 54. ناقص 54 يبقى ال4 في الأحاد ينزلوا،
و5 للعشرات ترجع تاني هنا، تمام، زائد 11. يبقى دي الواحد للأحد، تمام، واضيف 1 لخانة العشرات. طب ما القاعدة نعمل ايه؟ ننزل الخمسة، ان مفيش هنا 1، ننزل الخمسة دي ونسحب الأربعة اللي تحت دول لتحت كده. طيب زائد ال13، ادي ال3 اهم، والواحد نضيفه ونبتدي نقرا العدد ده كام؟ 64. 64 يبقى الحل بتاعنا 64. 6 ناقص 4 2. 8 ناقص 4 4. 2 ناقص 9 ينفع؟ لا طبعا ما ينفعش. فبعمل ايه؟ بروح منقص من الأربعة دي 1، تبقى دي كام؟ 3. طيب انت عندك هنا مين دي؟ 9. 9 اللي بيكملها كام؟ الواحد. طيب الواحد هتضيفه لمين؟ للاتنين دي. 1 و2 كام؟ يبقى الناتج 3. يبقى نحط هنا ال3 موجودة معايا اهي، مفيش أي مشكلة. أصبح معايا كام هنا تاني؟ 4. 4 ناقص 8 ينفع؟ لا ما ينفعش. طيب بالتالي عامل ايه؟ زي ما اتفقنا بننقص من دي 1، تبقى دي كام؟ 2، ننزلها هنا 2. طيب وانا عندي هنا ال8 اللي بيكملها كام؟ 2 اهي. ال2 نجمعها مع ال4 يكون الناتج كام؟ 6. جميل. طب بعد كده عندك هنا 5 ناقص ال2 عادي 3، مفيش أي مشكلة، بتنزل هنا ال6 وهنا 3 كما هي. نقدر نقسم 3 أخماس على نصف بتساوي كام بسهولة؟ كل الحكاية بتعمل شرطة الكسر بتاعتك. خد بالك هنا هبتدي منين؟ أنا هبتدي مثلا من مقام، يبقى أنا عايز هجيب المقام، يبقى هنا هطلع كده وانزل تاني لتحت، يعني اضرب هنا ال5 في 1 ب5 وننزل ال5 هنا. طيب بالنسبة للبسط، عايز البسط هنا 2 بكام؟ ب6 واطلع واكتبها هنا. يعني اذا الناتج هنا 6 ايه اخماس. عايز تبسط يبقى 1 وايه وخمس في النهاية. طيب بالنسبة للمسألة اللي بعدها 4 أسباع على 5 أسداس، ازاي ان انا اجيبها بسهولة؟ هتعمل شرطة الكسر. انت عايز تجيب ايه؟ البسط ولا المقام؟ من المقام. يبقى هنا هضرب هنا دي في دي وانزل هنا اجيبها تحت هنا اهي. 5 في 7 ب35. طيب وهنا الأربعة في 6 بكام؟ ب4 وايه و20. اكتب هنا ال24 بمنتهى السهولة. تعمل مسائل قسمة